بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم أعزائي الطلبة، طلبة السنة الثانية ثانوي. إليكم اليوم الظواهر الكهربائية الجزء الثاني، ونبدأ بكيفية تحديد جهة الحقل المغناطيسي، طبعا في حالة تيار مستقيم وفي حالة وشعة. إذا لتحديد جهة الحقل المغناطيسي نستعمل قاعدة رجل أمبير وقاعدة اليد اليمنى. إذا نبدأ برجل الأمبير. إذا لدينا هنا رجل الأمبير اللي هو يعني رجل متكئا على ظهره على السلك، بحيث أنه جهة التيار تدخل، يعني التيار الكهربائي يدخل من رجليه ويخرج من رأسه، وهو يشير بيده اليسرى التي تكون عمودية على جسده، يشير إلى جهة الحقل المغناطيسي. إذا طبعا وهو ينظر إلى النقطة المعتبرة. إذا أعيد، قلنا هنا رجل الأمبير متكئا على ظهره، وطبعا يتكئ على السلك، هناك شدة التيار التي تدخل من رجله وتخرج من رأسه، وهو ينظر إلى النقطة المعتبرة. إذا هنا طبعا يشير بيده اليسرى التي تكون عمودية على جسده إلى جهة الحقل المغناطيسي. وبالنسبة في حالة وشعة، إذا في حالة وشعة لدينا هنا رجل أمبير متكئا على وشعة، يعني على جسده، متكئا على جسده، على صدره عفوا، وبحيث أن جهة التيار تكون أو تدخل من رجله وتخرج من رأسه كما ترون هنا. إذا E هي شدة التيار. إذا ويشير بيده اليسرى إلى جهة الحقل المغناطيسي اللي هو B. أما الطريقة الثانية اللي هي طبعا ضم الأصابع، يعني في حالة التيار المستقيم نضم الأصابع بهذا الشكل، ويشير الإبهام إلى جهة الحقل المغناطيسي. وفي حالة وشعة نضم الأصابع بهذا الشكل، ويشير الإبهام إلى جهة الحقل المغناطيسي. إذن هذا بالنسبة لجهة الحقل المغناطيسي. ثانيا سوف نرى تجربة أرستد. طبعا تجربة أرستد عند مرور تيار كهربائي في سلك ناقل يتولد حقل مغناطيسي، وتكون قيمة الحقل المغناطيسي ب حسب شكل السلك. يعني السلك ممكن أن يكون على شكل يعني مستقيم، أو على شكل حلقة، أو على شكل وشيعة مسطحة، أو وشيعة طويلة. إذن سوف نرى كل هذه الحالات. إذن أولا أو الحالة الأولى هي الحقل المولد أو المتولد عن تيار مستقيم، يسمى تيار مستقيم. كل تيار يمر عبر ناقل مستقيم تعطى شدة الحقل المغناطيسي بالعبارة التالية. إذن العبارة هي B تساوي، طبعا B هو الحقل المغناطيسي، B تساوي مو زيرو في E على 2 P في D. ما معنى مو زيرو؟ طبعا هو ثابت وقيمته ثابتة، يعني تساوي 4 بي في 10 أس ناقص 7. إذا لما نعوض مو زيرو بالقيمة تاعو اللي هي 4 بي في 10 أس ناقص 7 في إي على 2 بي دي، نختزل بي مع البي ونختزل 2 مع 2، ونتحصل على 2 في 10 أس ناقص 7 في إي على دي. إذا طبعا هنا دي هي المسافة تكون بالمتر، والإي هي شدة التيار، وحدتها هي الأمبير. الآن بالنسبة للحقل المتولد عن تيار حلقي، يعني تيار حلقي معناتها على شكل حلقة. إذن حلقة تكون بهذا الشكل، إذن حلقة بهذا الشكل. إذن حلقة نصف قطرها هو R. إذا شدة التيار شدة الحقل المغناطيسي B تساوي مو زيرو في E على 2 R. قلنا الR هو نصف قطر الحلقة، ولما نعوض مو زيرو اللي هي 4 في P في 10 أس ناقص 7 في E على 2 R، نختزل طبعا 2 مع 2. واش يتبقى لنا؟ تبقى لنا B تساوي 2 P في 10 أس ناقص 7 E على
R. إذن هذه هي عبارة الحقل المغناطيسي في حالة حلقة. الآن إذا كانت عندنا مثلا وشعة مسطحة، إذا كانت عندنا وشعة مسطحة، إذا الوشعة المسطحة طبعا عبارة عن عدة حلقات، يعني عبارة عن عدة حلقات. إذا في حالة وشعة مسطحة عندنا B تساوي μ0 في N E على 2 R. ولما نعوض طبعا الآن هو عدد الحلقات، إذا حلقة وحلقة إلى آخره. الآن هو عدد الحلقات. الإي هي شدة التيار تكون بالأمبير، والآر هو نصف قطر، طبعا هذا هو نصف القطر، عبارة عن نصف القطر. إذا لما نعوض الميو 4 بي في 10 أس ناقص 7 على 2 طبعا هنايا مضروبة في ان في اي، راح نختزلوا 2 مع 2 وراح نتحصلوا على عبارة الحقل المغناطيسي بي في حالة وشعة مسطحة هي 2 في بي في 10 أس ناقص 7 في اي في ان على ار. طبعا الاي والان والار تعطى لكم في التمرين. وبالنسبة للوشعة الوشعة الطويلة، طبعا من مميزات الوشعة الطويلة أننا نهمل نصف قطرها بالنسبة لطولها، يعني الطول راكم تلاحظوا هنا هذا طول الوشعة الطويلة. إذا الوشعة الطويلة تهمل، أو نعم يمكن أن نهمل نصف قطرها أمام طولها. إذا ماذا يساوي شدة الحقل المغناطيسي؟ ب μ0 في ان اي على ال هو طول الوشعة، ان هو عدد الحلقات، والاي هي شدة التيار اللي تكون بالامبير. اذا يمكن ان نضع ان على ال، اذا هنا ان على ال بهذا الشكل، ان على ال نرمز لها بالرمز ان صغيرة. ان صغيرة هذه هي عدد اللفات في وحدة الطول، إذا عدد اللفات لوحدة الطول، يعني ممكن نقدر نكتبوها μ0 في ان اي، ان صغيرة في اي، يعني على حساب المعطيات اللي يمدوهم لكم في التمرين. إذا عطاو لكم فقط ان كبيرة اللي هي عدد الحلقات، يعني لازم تطبقوا هذا القانون. إذا عطاو لكم عدد الحلقات لوحدة الطول معناتها نطبقوا هذا القانون، يعني ان على ال هي ان صغيرة. طبعا لما نعوضوا μ0 بالقيمة تاعها تعطينا 4 بي في 10 أس ناقص 7 ان صغيرة في اي، ان صغيرة قلنا هي عدد اللفات لوحدة الطول. أما إذا عطاونا عدد الحلقات فقط وعطونا الطول معناه راح نطبقوا هذا القانون، يعني 4 بي في 10 أس ناقص 7 ان على ال في اي اللي هي شدة التيار. اذا هذه هي طبعا هذو هما العلاقات اللي نسحقوهم في الجزء الاول من المغناطيس. يعني مازال قوة لابلاس مازال ما درناهاش. قبل ما نديروا قوة لابلاس لازم نحلوا تمارينات حول هذا يعني هذا الجزء من حول المغناطيس، طبعا يعني بلا ما ندخلوا قوة لابلاس. اذا في الحصة المقبلة ان شاء الله راح نحلوا تمارين حول الجزء الاول. اذا الى حصة اخرى ان شاء الله، والسلام عليكم.